السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه. كما عاوناكم le salon coquillage اللي من صنع محل اثاث ثقه، اللي استفاد فيه خونا مرحبا العين اللي دا علينا pack complet، وان شاء الله ساعتو اليوم السبت راح نبحثوا ان شاء الله. واش نقول لكم خاوتنا، ماذا بينا انتوما راسلونا على الارقام تاعنا وراهو disponible. اي couleur تعجبك في محل اثاث ثقة في الصالون اللي نديرو pack، وماذا بيا يستفادوا منه كاع الجزائريين. راهو ب 16 800. الصالون هذا كما كنتم فيه complet، فيه 7 places، فيه la table بها بولادها، ثاني table géante toujours في الاب، وعندك argenté de coin. هذا كامل مكمول 16 800. نزيدو نروحو. بالنسبة للناس اللي تدي مع ال bahut خويا حليم. با خويا عبدو بارك الله فيك. كاين الناس اللي حبت تزيد bahut معاها، هذا كامل مكمول راح يسقام لك 21 مليون 800 بالنقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا. هذا le bahut كاع hêtre argenté bois hêtre، عندك طابله bois hêtre، trois géantes bois hêtre، plus صالون 7 places خاوتنا. ان شاء الله جميع الجزائريين حسبت معنا في محل اثاث ثقه. نزيدو نشوفوا هنايا خاوتنا عمال اثاث ثقه، هامليك نشاط الحيوية يوميا. ثاني الساد معنا chambre في ال hêtre اللي معروفة عندنا على كل حال، ورانا l'emballage كما تعرفوا دائما حنايا الثقة ثم الثقه. l'emballage تلحقوا كما شافها في المحل تلحقوا حتى للدار ان شاء الله خاوتنا. هذو هما عمال اثاث ثقه، وان شاء الله دوكا غنزيدو ندير لكم un salon معروف في محل اثاث ثقه، pilote trois اللي خرج قوه، الله يبارك خاوتنا. ما نخدمو دائما في 5 places، toujours un place تاعو تخدم بال hêtre، المطا تاعو تخدم بال D 30، les jetés تاعو يخدموا ب la ouate، une place تاعو فيها قاعدة مريحه خاوتنا ب les accoudoirs تاعها. هام ليكم خاوتنا حاجة من نوع الرفيع خاوتنا. trois places تاعو درناها ال coffret هنايا خاوتنا باش تكون عندكم معلومه، ها لكم بال coffret داخل. اي حاجة تحب تخبيها في الصالون تاعك تتخبى خاوتنا. toujours المطا تخدم بال D 30، الخدام تاعو تخدم ب la ouate، حاجة من نوع الرفيع. antitache تاعو premier choix. Trois places تاعو les accoudoirs مخدوم كاع bois hêtre، les pieds تاعو كذا مثليه ب flambage، و une place تاعو خاوتنا فيها quatre pieds. شوفوا خاوتنا الله يبارك toujours بال bois hêtre، حاجة من نوع الرفيع خاوتنا. هذا pilote trois اللي معروف في محل اثاث ثقه، السعر تاعو اللي درناه 14 مليون و800 بالنقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا. خاوتنا انا عندي من هنا في confinement، وان شاء الله ربي يبعد علينا هذا البلاء ان شاء الله خاوتنا. كاين اللي بعد على الولايات يقول لك انا بعد ما نجوش نجو خاوتنا. اي حاجة تعجبك في المحل اتصل بنا على الارقام تاعنا وحنا نجيبوا لك ساعتك لدارك وخلص في دارك خاوتنا. واش نقول لكم، نعاود لكم ال prix تاعو هذايا 14 800 بالنقل على 58 ولاية خاوتنا. خاوتي خواتاتي كما عودتكم دائما نقول لكم ان شاء الله نكون دائما خفيف عليكم. واش نقول لكم، نقول لكم بهذا الكلام سلام.